السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يرحم يمه ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة عليها وعلى جميع المسلمين والمسلمات. نرجع للإنسانة هذه لغرض واحد لا غير، أنه هذه وأمثالها وسوسوا شبابنا، وسوسوا رجالنا، عادوا ما يثقوش في المرأة المتدينة، عادوا يشوفوا امرأة متحجبة متدينة يخافوا منها، عادوا مسميينها حجابي سر سعادتي، عادوا مسميينها إكرام. كي صرات القصة تاع هذه تفكروا كامل، قال لك هذه إكرام الثانية. راهم وسوسوا شبابنا لغرض كبير، وهو أنهم يوصلوا الشباب للعزوف عن الزواج. هذه الإنسانة هذه من سابع المستحيلات تتبدل 180 درجة بين ليلة وضحاها، بين باللي خطة مخدومة البداية تاعها ومخدومة النهاية تاعها. بدات زعما تلعبها داعية ومن بعد تتفسخ وتخرج لنا وتتعرى لنا. هذه راها حكاية منسوجة لتشويه الدين الإسلامي، وفاتوا من قبل حكايات مثيلة لهذه الحكاية. راهم يهدموا في الدين الإسلامي. من سابع المستحيلات قلب يدخله الإيمان ويذوق حلاوة الإيمان ويحفظ القرآن ويكون قريب لربي سبحانه يتحول بهذه الطريقة، وتتبدل اللغطة، تتبدل الرنة تاع الصوت، النغمة تتبدل، يكون أسلوب الكلام حاجة ومن بعد يولي أسلوب آخر، ومن بعد ترجع غير للشطيح والرديح والموسيقى. من سابع المستحيلات، هذا أمر ما يدخلش للعقل. الإنسان لو كان يتفكر شوية برك، يخدم شوية المخيخ تاعو، يفيق لها باللي قصة محبوكة. لهذا يا رجالنا، يا شبابنا، يا أطفالنا، ما تتوسوسوش من هذا الشيء. مثل ما كاين المرأة المحترمة العفيفة الطاهرة المتدينة، كاين المرأة الفاسقة العاهرة اللي ما تخافش ربي. من المستحيل النساء كامل والبنات كامل يكونوا كيف كيف. كاين أسر محترمة ورباو ولادهم أحسن تربية، وكاين أسر منحرفة طالقين الحبل لولادهم، كي الأم كي الطفلة كي الأب كي رب البيت يخبط في البندير، واللي ساكنين عنده الرعية تاعو يرقصوا. هذه من بكري ومن قديم الزمان. كل رجل يسمع فيا ما يمرضش روحه وما يوسوسش روحه، لأنه هذو عصابات، هذو ضد الدين الإسلامي، هذو يشوهوا في الدين الإسلامي، هذو يشوهوا في المرأة الإسلامية. في وقت مضى حبوا يشوهوا الدين الإسلامي ويدخلوا له عن طريق الرجل، لكن الرجل بطبيعته رزين على المرأة. الرجل ما تمشيهش العاطفة. ربي كي قال الرجال قوامون على النساء ما قالهاش هكاك برك، ولكن المرأة ضعيفة، المرأة عاطفية. قلت لكم ما صلحت لهمش أنهم يفسدوا المجتمع الإسلامي عن طريق الرجل، دوروها بيفسدوا المجتمع عن طريق المرأة المسلمة، ونجحوا، نجحوا يعني بجدارة. المهم يا شباب ما توسوسوش رواحكم، ما تمرضوش رواحكم. كاين امرأة مليحة وكاين امرأة ماشي مليحة، كما كاين رجل مليح وكاين رجل ماشي مليح. ما تخليوش الشيطان تاع التوسويس يدخل لكم في روسكم ومن بعد تعودوا تحلفوا كما رانا نشوفوا. عادوا يقول لك نديها رومية، نديها كافرة، نديها نصرانية، وما نديهاش مسلمة، ما نديهاش تقول لا اله الا محمد رسول الله، ما نديهاش متدينه. يقول لك المتدينات راهم نار تحت التبن. المهم شوهوا الصورة بحق وسوسوهم بحق، وعادوا ما يوثقوش في المراة المتدينه. هذا خطا، هذا راهو فيلمات يديروا فيها باه يوصلوكم للشعور هذا ويوصلوكم لليقين هذا. كاين ربي من الفوق، وكاين ناس، والناس هذو راهم عقليات وراهم قلوب وراهم تربيات، كل واحد والتربية تاعو، كل واحد والاصل تاعو، وكل واحد يعطيه ربي على حساب قلبه. انت هز يديك لربي سبحانه وادعيه يرزقك بالزوجه الصالحة. اول شيء تمشي تكون انت ثاني ماشي في الطريق المستقيم به يرزقك ربي بزوجه ماشية في الطريق المستقيم، ماشي تحرف الجبال ولا راضي وتعوم البحار والمحيطات ومن بعد تحب تدي زوجة صالحة، راك ما تديهاش. كون مليح. يرزقك ربي بالمليحه، وانت كوني مليحة يرزقك ربي بالمليح. وهذه الانسانة ربي يتولاها. الناس اللي يشوهوا الدين الاسلامي ويخدموا به يشوهوا الدين الاسلامي ربي يتولاهم وما يمنعوش ويسلكوها في الدنيا قبل الاخرة، وعيننا راها تشوف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبقى ديما نقول لك يا حبيبتي كوني حره الحراير.